عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم على قناتي وقناتكم كويزين لولود، مطبخ لولود. اليوم غادي نديروا واحد لي غوفر، ماشي بحال لي غوفر العاديين، واحد لا تيكستور ديال لي باط مختلفه تماما 100% على لا تيكستور اللي كتعرفوا. هاد لي غوفر سميتهم لي غوفر ليجواز. تيجيو مقرمشين من برا واكسترا مويلو من الداخل، لذاد. وانا متاكده انكم الا مشيتو تجربتوهم ما تستغناوش عليهم، ما تبقاوش تجربوا الريسيتات القديمه اللي تيكون فيها لا بات ليكيد. الوغ نبداو على بركه الله بالمقادير. حاجتنا ب 400 غرام ديال الفارين، 400 غرام ديال الفارين، قريصه الملح، 80 غرام ديال لو سكر. نقدروا نديروهم فيرسيون مالحين، غنقلبوا، غادي نقصوا ونزيدوا في الملحه ونقصوا السكر ونسموهم باي اعشاب تنبغيو. معلقه صغيره ديال لافاني، معلقه صغيره ديال الخميره ديزيدغاتي. اللي عنده الخميره المعجونه يدير جوج. 150 غرام ديال الزبده، انا كندير الزبده ديال الماكله. جوج بيضات و200 غرام ديال الحليب. نبداو بالمرحله الاولى، نشعلوا الحليب يدفى. نمشيو منين يدفى غير شويه، جوست نحيدو منه البروده ديال الثلاجه، ولا غير شويه وصافي. نوجدو دابا لو لوفان ديالنا اللي هي تنأكتيفيو الخميره سيش. كنديروها ديما كما العاده مع شويه ديال سنيده، شويه ديال الحليب دافي، ونخليوها بعض الثواني، 10-20 ثانيه كافيه. دابا نخلطوا النواشف هما الاولين. الملحه كما العاده كنخليها هي الاخيره. كتاخذوا لو بول اللي عندكم باللي باغي باسين يخدم بها، اللي عنده روبو عادي. المهم كل واحد يخدم بالروبو اللي موالف تيعجن فيه، عادي العجان اللي كيخدم فيه، با فورسيمون هذا اللي عندي. كان بريسيزيها ديما في الفيديو ديالي كومسا باش نكون تنديروا الطحين، فاني، سنيده. كنخلطوهم واحد 10 سكوند، 5 10 سكوند، غير جوست باش يتخلطوا. من بعد غادي نزيدوا عليهم الخميره ديالنا من بعد ما تاكتيفات. البيض والحليب حنا تنديروهم يتعجنوا، وكنبقاو نزيدوا الحليب افيغ ميزور. الا كنتو كتعجنوهم في القصريه ولا في البلون طرافاي ولا شي باسين، نتوما كتدلكوا كتكبوا الحليب افيغ بشويه بشويه. فوالا هما تيدلكوا، غنزيدوا الحليب بشويه على مراحل. ثقوا بيا الا جربتوا هاد لا غوسيت هادي ما تبقاوش ديروا دوك اللي كيجيو ليكيد. في هاد المرحله غنزيد الملحه. فوالا ها لا تيكستور ديالنا كتكون كولونط. ودابا غادي نرجعوا ندلكوهم بزاف ثاني، نديروهم في الدليك. كندلكوهم مزيان في هذه المرحله، وكندلكوهم ثاني في المرحله الثانيه. وحنا كنزيدوا الزبده باش كندخلوا ليهم ديك الزبده اللي عندنا. هنا هو غادي يبدا يدلك، وانا غادي نقلوح الزبده طريف بطريف تنكملها كامله. كنتو تدلكوها في ان بلون طرافاي، بيان سور نتوما كتدلكو كتحطوا طريف وكتدخلوه، طريف وكتدخلوه عادي. الناس بحال الدليك ديال الخبز العادي. يعني هاهي من بعد ما وجدات انا غنوريكم كيفاش كتكون شويه كولونط. ملي تقيسوها كتكون تتلصق شويه، وكنخليوها ترتاح في الثلاجه ساعه ونص، تخمر في الثلاجه ساعه ونص في الثلاجه.
ومن بعد كنفاصونيوها كيما بالطريقه العاديه في لا ماشين ديالنا. من بعد ما داز ساعه ونص دهنتي يدي بشويه غير في المرحله الاولى. انا لاباغي عندي ما كتدهنش، اللي عنده لاباغي خصها تدهن يدهنها. كنفاصوني لي بوتيت بول، ماشي ضروري نقادهم داكشي، لان ملي كنهبطوا لا ماشين لاباغي ملي كنسدوها كتفاصونيهم هي دي بوتيت بول. الا بغيتوهم يجوكم قادين ولا شي حاجه بحال هكا، عندكم شي ضيافه ولا شي حاجه، حنا عارفين ان هذا تبغي تكون داكشي يكون هو هذاك، تقدروا توزنوهم. انا دابا ما تنوزنتهمش، تندير غير وليداتي تنديرهم داغي ما كندهنهمش. كنسدو لاباغي لو طون لي طيب، كل واحد ولا باغي اللي عنده. فوالا هما من طابو هانتوما شوفوا كيجيو مقرملين من برا وتيجيو مويلوش. هانتوما شتي الا قصوهم كتلقاوهم مقرمشين من برا. نديرو الثانيين، انا غنديرهم في موديل بلو بوتي كو هذا. فهاد الفاس هادي الا بغيتو تعمروهم كنتو دايرينهم حلوين، بغيتو تعمروهم بالشوكولا طارتيني، تعمروهم باللي بغيتو، ممكن تطلقوهم. كديروا في وسط منهم هذه كديروا لكم اون بول وكتحطوا لهم لاباغي. سي فاسيل. انا كنت غنصايبهم غير تدهيت سيت، كنت غنصايبهم معمرين تشوفوا كومون مره اخرى ان شاء الله. وإلا درتوهم مالحين سي لا ميم شوز، كتعمروهم بالفرomاج ولا اللي عندكم. شوفوا نتوما الحشوه اللي تبغيو ديروها في وسط منهم وحطوهم كوم دي بوتيت بول بحال هكاك، ولا باغاي فغا لافير تتكمل الباقي. فوالا ها هما بعد ما وجدوا زوقتهم، كل واحد يزوقهم كيما بغا. هادو بالبنان درت لهم بنان وشوكولاته طارتيني تيجيو زوينين، وهذا درت لهم العسل واللوز مهرمش. نتمنى يعجبوكم وانتم تزوقوهم باش ما بغيتيو. اللي بغى كاوكاو كونفيتور، اللي بغى سكو فو فولي، ما كاينش شي حاجه هنايا اللي اوبليغاتوار. كل واحد بلو فروي اللي بغى، بالانغريديون اللي بغى. نتمنى تجربوهم وغادي يعجبوكم ان شاء الله، وبالصحه والراحه. ومرحبا بكم ديما في مطبخ لولوت، كويزين لولوت.